عسلامة الناس الكل. نصلحوا مع بعضنا اليوم كونديسيون افونسي اوبيراتور بوليان في نيفو 1 فرنسا يو اي. دونك بالنسبة للعباد اللي مازالوا كي دخلوا جدد لازمكم تتفرجوا في البلاي ليست كونيك بتون سي بور لي ديبيتون باش تفهموا فاش قاعد نحكي، سينو باش يضر لكم شنوا شوي. دونك نبداو باسبيون ايترونجي. دونك لهنا باش يعطينا انترفال دو طون، دونك فالور دو ديبي فالور دو فان، بعد يعطينا نومبر دو بيرسون وبعد يعطينا كل بيرسون وقت جاي. دونك لهنا يحب فينالمون نرجعوا له قداش من عبد جا في الانترفال هذاك. دونك لهنا باغ اكزومبل الشخص الاول والثالث والخامس جاو في السبعة والثمانية والستة اللي هما انكلو في ستة بين ستة والعشرة. بار كونتر الحداش والثلاثة اكسكلو. دونك لهنا نمشيو لغيزودر. دونك نفسخ هنا الكود نتاعي. دونك تو سامبلومون باش نقراو الديبي والفان، باش نقراو معاها نومبر دو بيرسون، كل مرة باش نقراو الفالور دو ديبار نتاع العبد هذاكا، وباش نحطو سوم فيها من الاول صفر باش احنا نقراو فيها الفالور نتاعنا. دونك باش نقراو الفالور دو ديبي، الفالور دو فان، والفالور ان، من بعد وايل ان موان موان والا بوكل فور من صفر للان كيما تحبو نتوما. دونك باش نقراو الأ اوب إذا الأ أكبر أو إيجال للديبي وفرد وقت الأ هذيك أصغر أو إيجال للفان. دونك سوم بلس بلس وفي الآخر باش نعملو سي أوت للسوم هذيك. دونك كل ما نلقاو إليمون أ ما بين الديبي والفان دونك فيس الانترفال هذاك اون فا انكريمونتي السوم نتاعنا. دونك نعملو سوميتر لو بروغرام، نستناو شوية. اوب رجعنا ريزولتا صحيح تاع الدور اللي من بعدو. دونك لهنا شنو عطانا ريلونسي؟ عطانا ريكتانجل اللي هو بالازرق، باش يعطينا الاكس 1 والاكس 2 نتاعو، y 1 و y 2 نتاعو، باش يعطينا انسومبل دو ميزون. يحب يعرف قداش عندنا من دار في وسط الانترفال هذاك. دونك نتعداو الريزوليسيون، نفسخ السوليسيون تاعي. دونك عندي x 1 و x 2 نتاع كل دار نتاع الريكتانجل نتاعي، وعندي y 1 y2 كيف كيف تاع الريكتانجل نتاعي. عندي x و y باش نقراوهم كل مرة نتاع كل دار، وعندي n هو النومبر نتاع الديار، وعندي السوم فيها من الأول صفر. دونك باش نقراو x1 x2 y1 y2 ومن بعد باش نقراو ال n نتاعنا، ناخدوش نعملو فردليني بيان سور. دونك وايل n موان موان. دونك لهنا توا باش نقراو الاكس واليكغيك تاع كل دار. دونك if الاكس اكبر او ايجال اكس 1 وفرد وقت الاكس اصغر او ايجال اكس 2، يعني في اللاكس ديزابسيس ما خرجناش من الريكتانجل. توا بالنسبة لليكغيك لازمها تكون اكبر او ايجال ايكغيك 1 وفرد وقت اصغر او ايجال ايكغيك 2 باش تكون ما خرجتش من الريكتانجل. وقتها نعملو سوم بلس بلس. بيان سور سوم بلس بلس اون ديري عملنا سوم بلس 1. كيف نكملو؟ نعملو سي اوت سوم. دونك نعملو soumettre le programme، نستناو شوية وباش يرجعلنا الريزولتا. اوب vous avez résolu le problème. تعداو لي لونسي اللي من بعد. لهنا باش يعطينا عدد نتاع أشهر وباش يعطينا كل شهر قداش فيه من نهار. يحب يعطينا من بعد نمر الشهر ونقولو قداش فيه من نهار. دونك كيف العادة نفسخ أنا العدد نتاعي. دونك لونطري نتاعنا هو NM نيميرو موا. دونك نقراو من الكلافيي. دونك إذا ال NM هذاك إيجال دونك إذا إيجال 11 باش نرجعولو 29. else if توا كان ال NM إيجال سوا 4 سوا 5 سوا 6 سوا 10. دونك 4 وإلا 5 وإلا 6 وإلا 10 باش نعملولو سي اوت 31. else توا مقعد كان كا برك اللي هو 30. دونك أي وحدة أبار هذوكم
باش تكون 30. دونك هوب نعملو سوميتر البروغرام، نستناو شوية ونشوفو شنو باش يعطينا. دونك جاونا باهي اون ريزولو لو بروبليم. نتعداو توا لي لونسي لي من بعد. دونك يعطيني دو سولدا. السولدا الاولاني باش يعطيني طون دو ديبي والفان تاع الخدمة نتاعو، والثاني طون دو ديبي والفان تاع الخدمة نتاعو. دونك يحب يعرف وقتاش لي دو سولدا هذوما باش يتقابلو. كان تقابلو يتسميو امي، كان ما تقابلوش يتسميو با امي. دونك نستعمل الجرافيك نتاعو لهنا باش يعاوني يفسر لكم. دونك لهنا اون فا سوبوزي اللي السولدا الاولاني يخدم في الانترفال الاخضر، والسولدا الثاني يخدم في الانترفال الازرق. وقتاش ما يتقابلوش؟ وقت اللي الفالور دو ديبي نتاع الاخضر تكون اكبر ستريكتومون من الفالور دو فان نتاع الثاني، والا الفالور دو فان نتاع الاخضر تكون اصغر ستريكتومون من الفالور دو ديبي نتاع الازرق. وقتها ما يتقابلوش. في اي كا واحد اخر باش يتقابلوا. دونك هنا كان تشوفوا الفان تاع الاخضر ديباسي محصوره ما بين الديبي والفان تاع الازرق، دونك يتقابلوا. دونك لهنا واضح البروبليم. دونك جوست نجيو لهنا نفسخو لينونسي نتاعي. دونك باش نعمل دي سولدا الاولاني، اف سولدا الاولاني، ديبي السولدا الثاني، وفان السولدا الثاني. دونك باش نقراهم بالكلافيي. ومن بعد دونك اف كما قلنا، دونك اذا السولدا الاخضر الديبي نتاعو كان اكبر ستريكتومون من الفان تاع الثاني، والا الفان تاع الاولاني كانت اصغر ستريكتومون من الديبي نتاع الثاني، باش نقولوا له با امي ال استوى سي اوت امي. دونك نعملو سوميتر لو بروغرام ونستناوه شويه. فما مشكله. هذه دي، سامحوني غلط، هذه اف مش دي. نعاودو نعملو سوميتر لو بروغرام ونستناوه شويه. دونك دي 1 اف 1 دي 2 اف 2 مانيش غلط. اوب تعدى البروبليم نتاعي، نتعداو اللي من بعدو. دونك لهنا nombre de personnes à la tête. دونك باش يعطينا كل مره. دونك فينا المخ نقرا لونسي. دونك باش نقرا nombre de personnes، العدد نتاع الاشخاص الموجودين، ومن بعد باش نقرا دو فوا nombre de personnes كل مره. دونك الفالور داريفي دو ديبار، وقتاش جاي وقتاش مشى. دونك لهنا عندي 5، عندي 10 اعداد. دونك من الاول الواحد هذيك معناها الشخص نمرو 1 جاي، الشخص نمرو 2 جاي، الشخص نمرو 1 روح كتب الفالور نيجاتيف، الشخص نمرو 3 جاء، 4 جاء، 2 روح، 4 روح. يحب يعرف قديش وصلنا عنا عباد موجودين او ماكسيموم، قديش من عباد موجودين في نفس الوقت. دونك باش نستعملوا شويه سكيلز استعملناهم المره اللي فاتت في الماكسيموم. دونك لهنا باش نقراو int n اللي هو nombre de personnes. دونك لهنا for int i égale 0 i inférieur à 2 fois n i plus plus. Bien sûr تنجمو تعملوا while de n moins moins. دونك لهنا باش نقراو كل مرة a و b، ولا خلينا نعطيهم نون سينيفيكاتيف ديبي و فان. دونك لهنا لازمني نديكلاري فوق الديبي والفان تاعي. دونك هذه الديبي وهذه الفان. لا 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 سامحوني انا غلط، ماهيش ديبي والفان، جوست عدد. دونك عدد وباش نحط سم ايجال 0. واضح. دونك باش نقرا الأ هذيك. دونك if a positif sum plus plus else sum moins moins. دونك كل مرة سواء باش نزيد في العباد اللي موجودين سواء باش نقص فيهم. دونك كل مرة زاد بعد ما نعمل الكالكول نتاعي لازم نحسب الماكسيموم. دونك لهنا je vais faire m égale 0 وباش نقول إذا السم أكبر من الام دونك الام باش دونك السم سامحوني، دونك الام باش تولي إيجال للسم.
دونك هكا يقعد عندي ديما الماكس. دونك في الاخر جوست باش نرجعوا له الام هذيك. دونك نعملوا سوميتر البروغرام. دونك فينالمون كل ما تزاد لنا عبد يكون الفالور نتاعو بوزيتيف باش نانكريمونتيو السوم، ومن بعد نقارنوها بالماكس القديم. كان فاتت الماكس هذاك نحطوا الماكس هو السوم هذيك، وفي الاخر باش نرجعوا له الام هذاك. دونك بالنسبه للبروبليم هذا صلحناه قبل. نمشيو للبلاي ليست فرونساوي نيفو 1 تلقاوه مصلح. دونك لهنا بيرسون ديسبارو. دونك لهنا باش يعطيني on vous donne un entier le numéro d'une personne recherchée. دونك لهنا نلوجو في الشخص نمرو 42 puis un entier taille liste اللي هو الخمسة. دونك 5 أعداد. دونك لهنا اش قالك؟ قالك نلوجو اسكو العبد هذاك دخل في الفيل ولا لا. دونك كان دخل ولقينا النمرو نتاعو في العدد هذوما، نقولوا si le nombre est présent dans la ville, donc vous devez afficher sortie. Donc si le numéro est présent dans la liste, il peut l'être plusieurs fois, vous devez afficher sortie de la ville. Donc sinon encore de la ville. Donc هذه الليست نتاع العباد اللي خرجوا من الفيل. دونك tout simplement باش نمشيو للكود نتاعنا، نجيو لهنا. بيان سور نتوما اقراو لي نونسي بالكدا تعمقوا فيه اكثر من اللي نتعدى ليه رابيدمون. دونك int شو اسمه هو، دونك numéro recherché ولا personne recherchée، وعندنا الان وعندنا الالي باش نقراوه كل مره. دونك من الاول باش نقراو البي ار، باش نقراو الان while n موان موان، نحلو لي زاكولاد نتاعنا، نقراو الأ. دونك إذا الأ égal personne recherchée. Donc on va afficher le valeur اللي هو لقيناه ونعملو return 0. مفهمش علاش باش نكملو نخدمو على رواحنا ديجا اون فوا لقيناه ساي. دونك return 0. لحظة سامحوني هذا قريت لي لونسي بالغلط. Il peut l'être plusieurs fois. Bon, une personne ici un méthode entier par lequel vous devez afficher le numéro de personne. Si le numéro B. Donc إذا لقيناه مرة بركة يكفي. Donc نعملو return 0 ونخرجو sortie de la ville. Donc else توا bon مش else كان خرجنا من البوكل هذيك وما لقيناه حتى مرة. دونك إذا كملنا البوكل الكل وما لقيناهوش، دونك باش نعملو سي اوت تاع اللي هو راه مازال. دونك encore dans la ville. دونك اوب نعملو soumettre le programme ونستناو شوية. دونك اوب تعدى الريزولتا نتاعنا جو احلى جو. باش يعطينا توا في البروبليم اللي من بعد اللي اسمه لا غروند فيت ان انترفال اللي هو لهنا باغ اكزومبل ب 8 ولا 12 نومبر دانفيتي، ومن بعد بوغ شاك انفيتي باش يعطينا وقتاش جاي وقتاش روح. يحب يعرف انهم لي زانفيتي اللي جاو في الانترفال هذا اللي طلبوا منه هو. دونك نمشيو للريزودر كالعاده نفسخ انا الخدمه نتاعي. دونك اول حاجه باش نقراوها هي الديبي والفان تاع الانترفال اللي يحب عليه هو. ان هو نومبر دانفيتي، اكس و ايغريك هما لاريفي والفان تاع كل انفيتي، والسوم اللي هي انيسيالمون ايغال 0. دونك باش نقراو الديبي والفان والان et pour chaque n while n moins moins. دونك باش نقراو x و y. البروبليم هذايا يشبه على الاخر للبروبليم دي دو سولدا. دونك وقتاش هل السيد هذايا يتسمى ما جاش في الانترفال هذاك نفس البروبليم تاع السولدا. دونك if دونك وقتاش وقت اللي الاكس نتاعو دونك الديبي نتاعو يكون اكبر ستريكتومون من الفان نتاع الانترفال اللي نحبو عليه، والا الايغريك نتاعو اللي هي الفان تكون اصغر ستريكتومون من الديبي. دونك هذا يخلينا نعرفوا اللي هما ما تقابلوش. دونك عكسه هو يعبر على انهم يتقابلوا. دونك وقت اللي يكون العكس نتاعو سوم بلس بلس.
دونك في الاخر مقعد كان on affiche السم. دونك نعملو soumettre le programme، نستناوه شوية. دونك سي بون، تعدى البروبليم نتاعنا، تعداو لينونسي اللي من بعد. دونك هذا كور نتعداوه، هذا اكزرسيس دونك لازمنا نخدموه. دونك انيسيالمون قال راهو باش نقراو ان اونتيي اللي هو عدد الاشخاص، به لكل شخص باش نقراو التاي نتاعو اون سنتيمتر، العمر نتاعو، البوا نتاعو. ان اونتيي يعطيك ان كانوا عنده شعر، كان عنده سامحني مش شعر، عنده حصان، وصفر كان ما عندوش. ولهنا يعطيك ان كان الشعر نتاعو بغان، وصفر كان لا. دونك نخدمو البارتي هذيا وبعد نكمل نقراو لينونسي باش ما نكثروش على رواحنا. لينونسي دونك نفسخ الكود اللي خادمو هنا. دونك عندنا انت اللي هو نومبر تاع لي بيرسون، عندنا اج، عندنا سامحني تاي الاولانية، دونك تاي بوا ولا اج قبل البوا، دونك اج بوا شيفال شيفو بران، وعندنا بيان سور السوم نتاع العدد. دونك نقراو من الكلافيي ان، ومن بعد وايل ان موان موان لكل شخص باش نقراولو التاي نتاعو، باش نقراولو العمر نتاعو، البوا نتاعو، اسكو عنده حصان ولا لا، واسكو شعره ازرق شعره بغان ولا لا. دونك هذايا البارتي الاولانية من البروبليم. البارتي الثانية شنو قالك؟ قالك كان السيد هذايا الطول نتاعو اقل اكثر من 178 واقل من 182 ياخذ نقطة. دونك انيسيالمون كل عبد السوم نتاعو ايكال زيرو. توا اذا التاي نتاعو اكبر و ايكال 178 وفرد وقت التاي نتاعو اصغر و ايكال 182 سنتيمتر، دونك السوم باش تولي بلوس بلوس. توا اذا il aurait au moins 34 ans، اذا عمره، دونك اذا العمر نتاعو اكبر او يساوي 34، كيف سوم بلوس بلوس. بعد اذا الميزان نتاعو اقل ستريكتومون من 70، دونك اذا البوا اصغر ستريكتومون من 70 سوم بلوس بلوس. اذا تو il n'a pas de cheval، دونك اذا سي ايكال زيرو معناها ما عندوش حصان، دونك سوم بلوس بلوس. واخر بوان اذا شعره بغان، دونك سي بي ايكال 1 سوم بلوس بلوس. واضح؟ دونك هكايا حسبنا السوم تاع كل شخص. تو شنو قالك؟ قالك كان العبد هذاك السوم نتاعو ايكال 5، دونك نقولو تري بروبابل. دونك نجيو لهنا بعد ما كملنا حسبنا السوم. دونك اذا السوم ايكال 5، دونك سي اوت تري بروبابل. else if تو اذا السوم ايكال 3 والا السوم ايكال 4، سي اوت. ونمشيو نثبتو هنا، لازم نزيدو اند لاين خاطر البيرسون اللي من بعدو لازم يفيشيلو في اللين جديدة. دونك اذا 3 والا 4 نقولولو probable، دونك لهنا نحطو probable. دونك توا اذا السوم ايكال زيرو، دونك باش نقولولو impossible. وفي الاخر الالز اللي قعدت باش نقولولو peu probable. دونك قالنا
Dans les autres cas, vous devez afficher peu probable. Donc, j'ai l'année, c'est out, peu probable. Donc, نعملو soumettre le programme و normalement حليناه المشكل هذايا. دونك اوب عاد جاو باهي. نكملو نقدمو البروبليم هذا صلحته في فرنسا يو اي نيفو 1 تنحط لكم اللين في الكومنتير. الكور هذايا كيف نجمو تقراوه وهكا نكونو كملنا وعظنا النيفو هذايا. اللي عنده اي سؤال ينجم يحطو ان كومنتير.